السلام عليكم مشاهدينا الأعزاء، مرحبا بكم في قناتكم للمعلوماتية SVC Corporation. معكم كالعادة خالد. كما عودناكم اليوم راح نحكي لكم عن كيفية إنشاء ان كونت جيميل، يعني ان كونت جوجل ميل. فوالا كيفية فتح حساب في الجيميل. ما نطولوش عليكم، معايا نشوفوا كيفية فتح الحساب. لا بروميير دي شوز، تروحوا للمتصفح الويب ديالكم. تقدروا تجيزيو جوجل كروم، موزيلا فايرفوكس، نابورت كان متصفح ويب. تروحوا هنايا نطابيو جوجل. في محرك البحث جوجل نكتبوا جيميل. جيميل ديرو اونطري. نكليكو هنا على الخيار الأول جيميل جوجل. نستناو شوية. في حالة يعني يكون عندكم ديجا ان كونت راح تخرج لكم هذه لاباج. سينو تكليكو على كريي ان كونت. هنا كريي ان كونت. هنا يعطيكم خيارين، عندك بور موا كيكون ان كونت يعني بيرسو شخصي، وهنا بور جيري مون انتربريز، هذه ننصحو بها لي جون اللي عندهم زعما حوانت ولا شركة مصغرة، ولا يعني في كلتا الحالتين تقدروا ديروا سوا الخيار الأول سوا الخيار الثاني. حنا راح نديرو الخيار الأول بور موا. هنا عندكم المعلومات الشخصية تاعكم اللي راح يعني فيما يخص لا كرياسيون دو فوتر كونت جوجل. لو برينون نديرو الاسم ديالكم. على سبيل المثال هنا راح ندير اسم من عندي. لو نون يعني لو نون فاميليال، اللقب العائلي نديرو هكذا. لو نون دوتيزاتور هنا راح ديرو الايميل اللي راح يعني هذا هو الايميل اللي راح تمدوه للناس، ولا تحطوه يعني كاين لي جون يحطوه في السي في تاعهم ولا في لاكارت دو فيزيت تاعهم، ولا يعني هذا هو البريد الالكتروني تاعكم، هذا هو يعني العنوان الالكتروني تاعكم. في لو كا ديالي راح ندير اسم الشركة. يعني هنا ننصحوا الاشخاص اللي يكون راح يدير زعما ان ايميل بيرسو، دو بريفيرونس هنا ديروا الاسم واللقب باش يكون ان ايميل شغل شويه برو. يفو با فير دي نون تاع دي جوال ولا دي نون هكا او هازار، ولا توجور باغ اكزومبل هذا الايميل تاعي داير lach.khaled@gmail.com. هكا ميم كي تحطوه في السي في تاعكم كي يشوفوا اللي راح يومبوشيكم ولا راح يخدمكم، ولا راح تبانوا له يعني دي جون سيريو. فوالا. هنا نعاود ندير اسم الشركة rkznet@gmail.com. هنا حنديرو لو مود باس يعني رقم السري. ديرو توجور دو بريفيرونس ديرو دي لاتر ماجيسكول مينيسكول، ديرو شيفر اي دي سيمبول، هكا ما يكونش يعني سهل الاختراق، وما يخفاش علينا بلي جوجل ديجا سي ان كومون دير سي ان كونت لي يعني لي سيكوريزي. مي معليش حنا مع كل هاد الامور نزيدو نحصنوا الحساب تاعنا برقم سري يكون مليح. فوالا. ايفيتي لي دات دو نيسونس ولا دي شيفر برك، ولا قلت لكم احسن مود باس هو دير لتر اون ماجيسكول لتر اون مينيسكول، ديرو دي شيفر اي دي سيمبول. هنا نعاودو نفيريفو المعلومات تاعنا، برينون نون دوتيليزاتور، وهنا نديرو سويفون. فوالا. دوكا ليتاب دوزيام يعني هنا راح يدوموندي لكم رقم الهاتف باش يعني يضمن باللي هذا الكونت يعني هو صح ديالكم. هنا نيميرو دو تليفون ديروا رقم الهاتف تاعكم الشخصي. في الحالة تاعي راح ندير رقم المؤسسة. رقم المؤسسة. لازم هذا الرقم يعني يكون شغال، يعني يكون صح النيميرو تاعكم، باسكو ابخي هذه ليطاب راح يبعث لكم ان كود دو فاليداسيون. هنا لادريس ايميل دو ريكوبيراسيون. واش حاب يقول ادريس ايميل دو ريكوبيراسيون؟ سي في المستقبل راح يعني تنساو المود باس تاعكم ولا تفقدوا يعني الاتصال بالكونت تاعكم، هنا سي اون ادريس ايميل سكوندير
اللي راح تسمح لجوجل انه يبعث لكم ان لien دو رينيسياليزاسيون. كا سا دير ان لien دو رينيسياليزاسيون؟ تقدروا تريكيبيريو الكونت تاعكم توجور اترافير ان اوتر كونت. هنا ديروا باغ اكزومبل ان كونت تاع ان امي ولا تاع صديق ولا اخ ولا يعني ولا ميم نتوما يقدر يكون عندكم ان كونت سكوندير، يعني ديروا ليميل تاعو وماشي شرط يكون جيميل، يقدر يكون ياهو، يقدر يكون اوت ميل. فوالا. هنايا لا دو نيسونس ديالكم. فوالا لا دو نيسونس ديالكم. سكس نديرو باغ اكزومبل اوم. فوالا. نورمالمون سي بون ونديرو سويفون. Voilà, validation du numéro de téléphone. Alors pour vérifier que ce numéro est bien le vôtre, Google va vous envoyer un code de validation à 6 chiffres par SMS. Les tarifs standards s'appliquent. Alors, هنايا جوجل راح يبعث لكم ان كود دو فاليداسيون هذا النيميرو. على بالي قلت لكم باللي من المستحسن، يعني ماشي من المستحسن، يعني لازم يعني هذا التليفون يكون ديالكم. الو ندير له انفوايي. دوكا روحوا للتليفون تاعكم فيريفوه، تلقاو جوجل بعث لكم ان كود تاع 6 شيفر. الوغ انا دوكا راح نشوف التليفون تاعي، انا لقيت بعث لي ان نيميرو دو 6 شيفر نكتبو. الوغ 685 339 ونديرلو فاليدي. فوالا. exploitez maintenant votre numéro. oui j'accepte. يعني هنا انا في المراحل الاخيره تاع لا كرياسيون تاع لو كونت جيميل تاعكم. نديرلو جاكسبت. هذه كونطرا دو دوتيليزاسيون تقدروا تقراوها، تقدروا يعني اللي ما يعرفش يعني الفرنسيه ولا يقدر يترادويزي هذا في جوجل ترانسليت بالعربيه ولا، يعني سي دي كونطرا دوتيليزاسيون. فوالا. انا هادو راني قاريهم ديجا، نتوما تقدروا تقراوهم بالديتاي. جاكسبت. نستناو شويه. فوالا. يعني راح ننصحكم بواحد، نمد لكم واحد النصيحه، غير يكمل لا كرياسيون دو كونت. انا توجور يعني سواء نكتبو في ورقه، سواء نكتب اليوزر نيم والباسورد، يعني نكتب لو نون دوتيليزاتور و لو مو دو باس بيد ما تشفاو عليه، باسكو الناس لي بروميي طون ينساوه يعني رابيدمون. سواء تكتبو في ورقه، سواء تكتبو دون ان بلوك نوت، يعني الطريقه اللي توالمك وصاي. يعني ندير باغ اكزومبل عطيت ديكزومبل دوكا غادي تفتح لهنا. je vais créer un bloc-notes. Voilà, je vais créer un bloc-notes. نسميه par exemple Gmail. نسميه Gmail. هنا يكتب username ولا نكتب nom d'utilisateur. nom. voilà, نكتب username اللي هو nom d'utilisateur. ولا نكتب Gmail. voilà, مادام راح نحكوا على الجيميل نكتب على Gmail. هاب Gmail. حنا في الحالة تاعنا درنا Gmail اللي هو لو نون تاع لونتربريز rkznet @gmail.com. وهنا نكتبو يعني الرقم السري، لو باسورد ولا لو مود باس، اللي هو المود باس هذاك اللي درتوه نتوما لا بروميير فوا، هكا حتى وين تحفظوه. يعني وتسجل هذا البلوك نوت على البيسي ديالك، على الكمبيوتر ديالك. فوالا. هذا رسائل ترحيب من عند فريق جوجل. فوالا سي بون. هنا الايميل تاعك يعني الجيميل تاعك راهو ريدي، يعني راهو بري سي بون. هنا تقدر تستقبل وتبعث يعني دي زيميل وقت ما تحب. تقدر دير باغ اكزومبل ان تيست، باغ اكزومبل نوفو ميساج. هنا حنا نبعث ايميل باغ اكزومبل للشخص ولا المؤسسه، ولا نديرو نوفو ميساج. نتسناو شويه برك. يعني تقدر تطلب من شخص اخر، تعطي له هذا الايميل ديالك، تعطي له هذا rkznet، تعطي له هذا الجيميل ديالك، وتقول له يرسل لك يعني ايميل دو تيست كيما نقول حنا، باش تضمن باللي يعني باللي الايميل تاعك يعني ما في حتى مشاكل وراه صح شغال. فوالا. فوالا نوفو ميساج. هنا تكتب لادريس دو ديستيناسيون، يعني اللي من راح ترسل هذا الايميل ديالك. باغ اكزومبل على سبيل المثال راح نرسلو لهذا الشخص. فوالا.
هذا بريد الكتروني تاع هذا الشخص. فوالا هنا يقدر يكون نابورت كال بريد الكتروني. لوبجي صافي دير يعني المحتوى ولا موضوع الرسالة تاعك. باغ اكزومبل تيست، فوالا تيست، وهنا تكتب له مرحبا ولا هلا ولا وتبعث له. يعني هذا الشخص، فوالا هذا الشخص تقدر تتصل به وتقول له اسكو جاك ليميل ديالي ومبروك عليكم. فوالا هذه هي طريقة يعني فتح حساب جيميل. نتمناو اننا توفقنا في الشرح. ما تنساوش ديروا لنا شير ولايك ولا عندكم اسئله خليهم لنا اون كومونتير. يعطيكم الصحه، بارك الله فيكم.